السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا الكور ديال لانفورماتيك جينيرال، يعني كومبوزون دان اورديناتور. هنا عندنا ديفينيسيون دان اورديناتور. هو une machine électronique programmable qui fonctionne par la lecture séquentielle d'un ensemble d'instructions organisées en programmes qui lui fonctionnent exécuter des opérations logiques et arithmétiques. يعني البيسي ملي كتدخلي دي زانفورماسيون هو كيفهم سيستيم بينير. يعني الا دخلتي مثلا لو نون ديالك ما غاديش يفهم انها فرونسي ولا عربي، لا هو كيفهم ديك 001 0001، يعني سيستيم لوجيك اللي هو البينير. بالنسبه للتيب ديال لورديناتور عندنا fixe اللي هو fixe poste ولا PC portable. Définition d'un réseau informatique. Un réseau informatique est un ensemble d'équipements reliés entre eux pour échanger des informations. هي مجموعة ديال les équipements بحال routeur, switch, des câbles اللي échangent des informations بين l'ordinateur, le routeur, le concentrateur ou le commutateur. Les périphériques d'un ordinateur, un périphérique d'entrée et les périphériques de sortie. Les périphériques d'entrée هي اللي كتجيب لنا لي دوني من l'extérieur à l'intérieur بحال السوري، الكلافي والكاميرا. بالنسبة لي périphériques de sortie بحال l'imprimante, le haut-parleur, l'écran. Les composants des ordinateurs ديال ordinateur poste فيها لي كومبوزون ديال البواتي هي هادشي اللي غادي نشوفو لتحت. لاليمونطاسيون هي هادي، ها هي باينه هنايا كيكون فيها لي كابل بزاف. عندنا l'alimentation كيكونوا فيها لي كورون 3 تيب دي كورون كونتيني، هي الAT Advanced Technology، الATX Extended AT والATX 12 فولت. هذا التيب ديال الكورون اللي كاين في لونيتي سنترال. عندنا الUPC Système d'alimentation sans interruption. هاد الUPC شنو كدير؟ هادي كتبروتيجي l'ordinateur contre les changements en convertissant le courant continu de la batterie de l'UPS en courant alternatif. يعني هي اللي كتحمل لنا البيسي من الانرجي اللي كتكون بجهدها، كتحول الكورون كونتينيو لكورون الترناتيف. لا كارت مير، بالنسبه لكارت مير فيها بزاف ديال لي كومبوزون، من بينهم le processeur c'est le cerveau de l'ordinateur qui me permet de manipuler des informations numériques codées sous forme binaire et installées sur la carte mère avec un ensemble de séparateurs thermiques et ventilateurs. هاد الفونتيلاتور كيكون لاصق فوق البروسيسور اللي ما كيخليش هاد البروسيسور يسخن بزاف. بالنسبه للبروسيسور هو السيرفو دو لورديناتور، يعني فيه كيكون لاناليز دي زانفورماسيون، هو اللي كيدير لنا ديك العمليه ديال كيترجم لنا المعلومه من واحد اللغه كنفهموها حنا لواحد اللغه اللي كيفهمها بيسي، كما قلنا في الاول في الديفينيسيون ديال لورديناتور. بالنسبه للرام RAM Access Memory permet de stocker des informations pendant tout le temps de fonctionnement de l'ordinateur. يعني كتحتفظ لنا بالمعلومه في الوقت اللي كيكون بيسي خدام، يعني ملي ما كيبقاش خدام صافي كيمشي داكشي اللي كيكون عندنا في الرام. بحال الديسك ديالو دابا نشوفوا هادشي لتحت. عندنا لا رام فيها دي رام، اس رام والاس بي ام و الاو دي او والاس دي رام. هادو لي تيب ديال الرام. هادي كتعني سميتو
كتعني الميموار كاش. الميموار كاش هي ال L1 ال L2 ال L3 فيها 3 ديال لي تيب. الروم ريد اونلي ميموري. الروم هي كتكون خدامه، هي المسؤوله على الديماراج حيت كيكون فيها البيوس. لي تيب عندنا بيروم و بيروم، هادو هما لي تيب ديال الروم. ميموار فلاش سي ميموار نون فولاتيل كتعني كيبقاو فيها لي دوني مكيمشيوش، et idéal pour de nombreux appareils comme les photos numériques les télé. هاد الميموار فلاش كتكون في التليفون، هي اللي كيكون فيها لي فوتو و لي انغيسترمون ديال الام بي 3 بالنسبه للديسك دور et l'organe servant à conserver les données de manière permanente contrairement à la mémoire vive. يعني الديسك دور العكس ديال الرام، الميموار فيف هي الرام. ماشي العكس، الديسك دور كيحتفظ لنا بلي زانفورماسيون واخا البيسي كيتطفى ولا ما كيبقاش مثلا خدام، ممكن نحيدو الديسك دور ونركبو في واحد البيسي اخر ونلقاو لي دوني ديالنا. من العكس ديال الرام صافي اون فوا البيسي ما كيبقاش خدام كيتمسح داكشي اللي فيها.